Мы побывали в гостях у репатрианта из Сирии Абида Мазхара. Родом он из Мардж-аль-Султана, пригорода Дамаска. В интервью он рассказал, как черкесы оказались в Сирии, с какими трудностями они сталкивались. Мардж-аль-Султан был основан черкесскими переселенцами. Губернатор провинции Дамаска, в то время Медхат Паша, оценивший черкесскую конницу, сам, имея жену черкешенку, предложил черкесам поселиться в пригородах Дамаска. Так и был образован Мардж-аль-Султан. Абид Мазхар переехал в Россию в 2010 году и сейчас проживает со всей своей семьей в ауле Панахес, республики Адыгея. إساس مينا سيرت وإبشريق نوجم أدغا تغما يا عشر يا أباوتيق نوجم راغا شغيق راغا شغيق فغيق نحبر رفغ أبزكت شابم وزقوجة زقنا جغب شاب سغا بغرم قزقوجة بغرم كي نجغر مئدد عدل هذا تبقى خريج صوت شيء تلتقيس كذا مسجانة مش خريج كوب يجوا ذكوبهم يجوا قبر تايمي يجوا تدق واقع تدرع يجوا إسلاس مينرة شيرة طائرة بوريت لازم أدرنز غور سمرة تركم للجوكم كغايا زغوريا ما أدي خرجت كذا تركم يا رواق قفقاسي قتك فتت هو الشمس تركم يا رواق هو قفقاسي قشوة تقطع تطوان تأبجيت هذا جوكم إذا تعرض خاصورة ذكر بلقان ماشى ذكر تركيا ماشى طرابزون سياسي ذكاء وشاغة بلقان راشكي ورثهم أديهم زراعة راشهم زياشي ورثهم قاضي وجوش يوغوسلافيا ميسك طعن قرافقه يسلس مينرة طوئشرة شبلرة مينرة شيرة طوئشرة بشرة يسلسم معاهدة لندن يا أزر برلين يا أزر قرافكي ذكوبر تركيا متصاغ ذكوبر سيريا مياشا سيريا مزاشكم سيريا درجتر مريخ وشور خير مريخ وشور مرد شابر ميجا شوغورشيا قال خريته ميجا غوبغا غوبغام بدوي خير بدوين سوا اورا غوبغا دسك اخر زفتو قاتي وشترخ اخما يا باوت رهنا بايجا ما ادخر راشخ قواجه خر يا فاشي اغتس بدوي خم يا رغزون بايا قاوخم كم بايا مر سلطان جيفزشش مر سلطان مينرة شيرة تو إشرة بشكو بالرئيسلسم بشكو رئيسلسم قواجر ياقت السخ قواجر ياقت السخ قواجر داقت سر شيقنا شتو قواجر واتساب وتشحاف بويتشتو وتشحاف يتشتو Koya önce sultanım işıkır şağı kuşturak. Arşı o karati tetsırak. Zdetesam mu psихоти гордеше. А психом уйтуча года схагах. Иш харача ипшарача иш харача ко темри иш хараа мдери ипшара иш харача шапсахат эсэ адабун абз أبزاك ميجا تسرق ميجا شاكسرق تسرق أقبل أخوشترق آخر عالي عبدو تسرق ده تسحاخر أبزاك ماشي تسحاخر حاجم قخر ده تسحاخر بچيخر ده تسحاخر خواجخر ده تسحاخر شوجن ده تسحاخر شاگوش ده تسحاخر
طبعا حطوا كذا تصحيح جفدوا أبزك مثل مدرة شعب صغى حابلمجة شعب حابلمجة بسلان كذا تصحيح بسلان كذا تصحيح تراخ كذا تصحيح حزتوا تجوناش جتاش كذا تصحيح بغاني كذا تصحيح بغاني كذا تصحيح جار مفدو كونا غزل كذا طبعا قد تجين خاكري غشكري دسك جار زرش تر قاجر إحساس مينرا شيرة تو إشرة بشكو يجري ثلاثة طبعا قاجر قاجر سلجت كم دات ساكر بسورج بس يا أكثر ذا شوكو يا أتكو يا يعني وبش أنا أرتمش إلا أولك وعدك بسلة زائرك مخل دجاكوك يا غنو قاجهم هاي آخر ديشتكر باكهم يشترك آخر ما شكر قاراكري نقوا حاجة قاراكري زم خرابية وحرستي وبزيني آخر شلاجة خيري آخر كيلومتر زاولة شلاجة خيري يا لجغة كوكريا جخي كوشاري إتو غاسكر قاشر حمياش يابور زكاة جيتا مقمشش أنكرتغك زرد خيري بوليسم كحاغك زرد جم كحاغك ما أرى جاريا بلم أبوشتو هنا خرزاشم شب زاشي تاتيرو يا غبسق ما كوبتي فدو غبسق زبطة ورامكر زبطة يا غبسقي أحو تدا وراميتم يا زوجو زباوتي أحا ياشي شاغا أدي خريعة صغير يجب زاشية بلم خريعة بوغ بسيت خريعة بوغ شي خريعة اشتغل شدو معي اشتغل بلمرة شمرة بسيت خريعة شي خريعة اشتغل كو شي خريعة ايوه ديزا بياغا خوشتغل شو خريعة تصاغر تدز قالة ياشام قجيات تصاغ قجي مأرسة زندال طوانة برجي جاكر ياشغر سانة كريم سانة شاتكر ياشغر جفدو دس اشتراك طوانة قنبل مذكر ياشغر قنبل تسلي عكر جاكر كاشغر تدي قجي زاقر عره قيامية كوافكنو مية قيامي جارز دتغر ولام كميات يتيهم جامع فيهم وتكتو شو غزي أوتي عادك تاتي قاجة مش تجاريو دتكتو وتوتو دتكتو تدتي وتكتو تاتي قاجة غزي بليشة كويسة شو داش عن دشو خدي دتغر جفدو إثلاث مينرة شيبغورا طائرة كريت لسم رفضوا تشكوك شغال روس سيريا فرنسا كم يزاوكم بارتيزان دفاعوا كرجع يزو اشتكر قاق آغخ مرد سلطان قناتير قاق أخي زوش آغخ قاقوا شو تو إيش تفتيت شكون شي شق تفتيت شو تو إيش تفتيت شو تيغوس زوان شكون شي شق تفتيت تو أنا تفتيت تقداحن تدشون تدسنو أي بزاز أنا دسغر ما إدد رافع بزاز أنا ما يعني تتعتج إسحاقيتو ميشو ما في شيء مي
قرآني شجاع راه بزيش اشتم وددك مي شايتر نبغيت قومي يا شاشتي جاك ويا شاشتك يا رأوا تا وانشي شخص بستنو فابريكاتي أبش كنت يقيد غاتشو نا شوطو إيش قشوتني فرانسيس كما هذا هو الناريتي أب شو قدا حنزي في داش إنه عريش وقت تقاق شو قنشاق أيوة عريش أب زي قشوت أشياء أكتر كل تزقتو خميش ما تيزغم تزقتو خميش ما تيزغم عارفة عشان يا في تشيت عارفة دشتنا بن بكائي ما إن كان غوك ما فكائي زكاة زكاة هم أجرتي قواجة تبرق أسوأتين زلاقو بم جشتك عب زمخ خشنا جيفدان أبتا تتزارش تغتتي قواجة رايوانو تزاريسم ياشار وقواجر قواجم يغنى دبق كرياشر أجر تعورق عصره دبق عشر دبق عشر يتأو بالدبق مش عش مش شرب ميفديد وجاغو يأتغاغ زمتر زمفديد يأتغاغو يعشري هار يا تقهري يا غولة بري بخيطهم فدو زقوادي مش يرادري بخم فدو يدسلو هار يكوت بخداتوانا آيس دسو داتو فداتاقوم يوبما يوبمشا أتغزغوشا بخرق راكيزي دبقلو في جفدو قواجر در قواجو قاوشو حاق جو مخير أراب خير قاتبا نشتيك أيوة عرزين تورام خير أخمي وش بان خير واتحاقك متخير واتحاقك يقول جا قاقو هم فدد زاغب سو بالمخيرتي أكتا خبقتي خب أجادتي ما بانخسي انفدو تاريخ خب أجادتي أي دجشتغل دجشتا قرغ والكري عقل سخو قاوخو من فوش اشتغل ششرا وقوشغو غبسغو قوبيب تمشا مسكري أكو قاوخو معكو كري أكو تدز قافم ششن قدج كما قاوخو مكو جفدو شتشتغل مي مازم كوتش حكري قلتاكو واش حقورا واش حتقورا تمر السلطان تاتي قاضي مرسول باشيزول زي كيلومتري شفا ديزيان اي توب قطراغو تشق هواغا زي توب شق دفاع شنو هارون ياونا وإذا سيانا ياتم واكم يعدي قد دفعتو بشر شيش تغطي بشارة شيم تغطي يجا قد دفع جيري مشو يتشعبش تيق زأوغط طواني زيتو بشر قد دفع يعشرم يعشرم قموخ بشارة طوانا تدرزي شبقي قويق قب خيركي كوين دستيقه تدرقو بيبتمشا جامستر داش زاغبسم موخر تاتي قالة تيونا قاليتا اوتا تا قش حاجة قاليتا ومشي قالة ركوا مسترارا في التعبوري جا قالينا تاتي قالة قش حاجة شتلتي هاي شاشة زوجة بشحات زوجة بزاف فقرة إلى تذكر مستر قاشقي دا صحيح بشدي زوجة دا شيء يشتغل هذا ما فهم تعديد الصغر طوانا نبغى ميني بلي فديز عبشد جيم قاتي واق ميني بلي فديز بابا بيوقعوا هي جات دازت اجر تاتي مسكر تيخو معك اخر دبق كما جا يت دبق كما يقوى شو شسرك ايوه قاقر كم يوه ايوه زي وام واحد
جفدو اكند شاغا ساعات الشتلة أخشام مرة شجاعهم ده أبغى سوقه نمازي أكثر اكند هاي جا وقتاً قدسم شوية أرياو كنت إيجاغك شوية أرياو كنت إيجاغ طانا قا عليهم قراءة با زيد كتير قازا وجرا فيهم زيكو بقازا شوية ما إيشان هاي بدوشتو عقد وتجغر سيات قد وتجغر سيئات ساكتة يفعل يبشر مثلا شتوا نوجب تفوت تشتوا تتي عليه تحقق أنقصي هاري إجبار تحماتي دبقم يغس إشوالي غسوي شو سواي نفس كرقيقي سري زي سوى سران كوتي آلي وردي توجه يبتير موت إيجر مشينا زي ما قلت كو بوشان بايتي جرد وانا زاور ذو كم يقولنا وزم سياتي واج أجري تمر ما مشينا زي ما قلت وقت عربي وغاري مخل إيجر ذكر وغارك أما فهم زغورجا قاتيكو قزداحكجا شوزو بشاشو إليتكو دسير يوجكتو أغرض يم حنكم بايا يجكم أوجتا يج يم حغر يم حنكم بايا أيوة اي تتيهم يوجكتو هار تياتج عرفي واتعار عرق جاغا توجيتا وسارة عالتجي زوج قتيو كما يؤذي نفسك عالتجي فاغشتغل زي نفسك فيكشتغل زوجرج امك قتيو كما توجيتك دي عليها ولا تياتج عرفي وا مور مش نزي ما قطويشتغل سبحان الله طاني واحد ورقاقي سياتي حسن كوي أبزك حابزك كوي خباق دفاع زكاة كوي وعم فدو خباق أوك تسيع السين شوية فيها نتسفيه بوشتب ويغزهم يا خباق فانزي تغتب فانزي طهن طواش دوا سزكون واكوا ساسي شبه زبلاسخي أبزاك ما يدي زكون واك هال سيع سينر يجوشتو طيب أمي من لا جوشتو أيوة عرض قاوشوا يا قاوشوا شتو زي نبغى توجيه قداحكي وناس عقولين تقول أكري ياوشوك زغورة قاوشوا ما فيش مست بنزين كاز قاحق يجي تراج عندي ونريا سنة ما شيء حسين إقامة يشتغل وأنا يقرب مجواج أو بشكل باتخ أكر تجيكتي أكري قابو تجيك يا وجه يجي سقاقوجي تسخور ولا شو أجب دونين في أجب طانا يعطي قصيهم ياري ولا تقيو أغا ليش وجه يعرف جار ما مرتن دوجه أنا بميز النبوة وجه أنا فهم زواغر نبغى طائرة بلرة جاقوا بيبلم شو زواغر نبغى طائرة بلرة هاي نبغى طائرة نحبد سبا دسر بس دسركب دشغوش طريقتي جا ما فهم جا رخوة عارتيجي أما فهم زش أجي زت عما فيق نويجه بارتيزان كما عشت حماتكم الشيخ محمد الأشمر يقوى افندوش تشتو ديني كسو مستي، ハーカクワクカークイン
خبر قاطين فدت زوجة داود زوجة تاعي قدام راحكم تاتي قواجه يونا وز قكاته قلتي اشتاق قكاته بيعاد زوج اشتغل هاكم يقوم معك وكذا تعدي الدج هاي زوج اخر شيخ اسمر يؤاغر يؤام ياش اخر ترزه في واق يا صار واق مخمش فهم بن مخمش فهم زام خير مسرك يرس يا قصبة بيتر خياك زي علاجب مخمد زي علاجب لاجز تفار شو بلاحو شو تغاق وخراره شقاق مخمد فازي واق بوشر مدهماشش مآيق ومسه قد سمرك أطعنا ميت بعد دجاج هو موجود يأتم أخوة عكما ياك حاجة كرياك تك بجش كرياك سير مسك حدا كرياك حدا كرياك قلت ياك حاكوا وآكوا كرياك عشان حاج كوز زكوبي رات أجا زكوبي مقوزهم سديا تاعتاجا غيج كرتقطع وغيج حاق تعبت بكو غيج راويتم اسحاقي و مكرتي تخوش وش غرارده بجش كمياش كجوز كوبرتي تازكم تزشويتا قد تزشويتا وقت تتق شو كتبن غنعتق شو بنغب طوانا موز قرص الوثائق واق مزواهم يعششو يقول العغتاقو فزاد يتسو فزاد يزي فؤاد يتسر مين قاقو جراي اعلى قصة كما يعغونا غوش يسر مرجم ذات منذر يزعم بنكسر عقيدة أصحابي على أياتم وشكوت شكون شيرين عشحون مري وأعطانا سياتم وتقدان وشترك وإعلاق آخري قد تجي واتي تينا تقيب ويوقع على فندريوا والله جد وشوفوا شو جاي جفدو زكاة جار مرد سلطان قشيش تاريخه سي شاكر وزي عاري قاوي وجهان نبقى وجه خابر 300 رسول طائرة خريسة سرار مرسى مقاص أرار تاعتي الله يرحمه قزغاوي متفون شفتيس الزاوي في آغاش السوق واشكاسو تجدو مسقليتش مدة سقليتش مزبسا قسنا كو مسقا سكونزي سقا جنو سي اش اما زوجي كو دغخ سي اش اما كو زبزا كو دغخ كو دحق ودغب ما قصوى تاغز بسومي عاشا